في مثل مشهور بيقول فرق تسد، وفي حكاية قديمة بتوضحها بقوة وتنتهي بجملة معروفة: أكلت يوم أكل الثور الأبيض. أحكي لكم الحكاية باختصار. في حقل واسع كان فيه 3 ثيران عايشين مع بعض في سلام، الثور الأبيض والأسود والأحمر. ولأنهم كانوا دايما مع بعض ما كانش أي ذئب حتى يجرؤ يقرب منهم، ولو حاول حد هيلاقي 3 قرون في وشه. لكن كان في ذئب جائع ولئيم بيراقبهم، كان فاهم كويس قوي ان الهجوم المباشر مستحيل. أدرك إنه مش محتاج يبقى أقوى، هو بكل بساطة محتاج يفرقهم. وبالفعل بدأ الذئب ينفذ خطته بزرع الفرقة والانقسام بشكل ناعم مش تهديد. مرة يهمس فلان شايف نفسه، ومرة يلمح فلان بياكل نصيبك، ومرة يعمل نفسه الناصح الأمين ويقول دي مصلحتك. ومع الوقت الشك دخل والانشقاق اتزرع، وكل واحد بقى جواه ضغينة ناحية التاني، وخطوة خطوة ما بقوش كتف في كتف زي الأول. أول ما حصل أول انقسام علني الذئب مضيعش الفرصة، افترس الثور الأبيض بمساعدة الأحمر والأسود، وبعدها افترس الثور الأحمر بمساعدة الأسود. في النهاية بقى الثور الأسود لوحده. ساعتها أدرك إن دي نهايته. مش بس كده، فهم ولكن متأخر إن النهاية دي اتحددت يوم ما اتفقوا مع الذئب على افتراس الثور الأبيض. عرف إن الهزيمة بدأت يوم ما اتكسر الصف، ببساطة لأن اللي كان بيحميهم هو وحدتهم. أخطر عدو مش اللي يواجهك مباشرة، أخطر عدو هو اللي يخليك تختلف مع اللي جنبك. امتى الخسارة بدأت؟ يوم ما اتكسر الصف. الذئب كسب ازاي؟ لما نجح في زرع الشك والطمع. أخطر كلمة كانت ايه؟ مصلحتك. في الشغل أول ما الفريق ينقسم الجودة تقع. بين الأصحاب أول همسة تشكك بداية نهاية العلاقة. في البيت مقارنة بسيطة تتحول لخصام كبير. بين الدول حدث ولا حرج. لما نتفكر في آيات القرآن الكريم هنلاقي فيها تركيز على الأسس اللي بتحمي أي مجتمع، زي وحدة الصف، الاعتصام بالله، تجنب الظن، والتحذير من التنازع والتفرق. وده ممكن يكون لأن الانقسام مش مجرد خلاف، الانقسام بداية انهيار. على سبيل المثال في سورة آل عمران الآية رقم 105 ربنا سبحانه وتعالى بيقول: ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا. وفي سورة الأنفال الآية رقم 46 ربنا سبحانه وتعالى بيقول: ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. وفي سورة الحجرات الآية رقم 12 ربنا سبحانه وتعالى بيقول: اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم. صدق الله العظيم. في النهاية أحب أختم فيديو النهاردة بجملتين: 1. أول انقسام هو أول هزيمة. 2. الوحدة تصنع القوة والانقسام يصنع الفريسة. بتمنى لكم كل التوفيق والنجاح.